من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا و حبيبنا و نبينا ونبينا و موتنا محمدا عبده ورسوله الذي يرسله الى يوم نذيلا مداعيا الى الله باذنه وزراجا وقمرا مديرا اما بعد باب قول الله ونزع المواطنين القسى ليوم القيامه واحناهما بني ادم وقوله جوزا وقال مداعي دنا والعدل بالروح ويقال والقسط مصدر المفسد وهو الغادل واما القاتل وهو الجائل وفي قال حدثنا احمد بن اشتاق قال حدثنا محمد بن مزيد عن عمارة بن الخاقاني عن ابي نورهنا عن الله تعالى عنه عنهم انه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مكان إلى الرحمن خفي على اللسان، سقل في بالميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله بعمري سبحان الله العظيم سبحان الله بعمري سبحان الله العظيم سبحان الله بعمري سبحان الله العظيم سبحان الله بعمري परहानी शेखुल हदीस सदर मरहूम अब्बू जलील चौधरी साहब ने जिन शिरादों के जिन स्टोरी पे से जिद्द नन से मुझे बयानयत के लिए इजाजत दी थी उसी जनाब से मैं फातिरीन को तमाम जो इसके लिए इजाजत से काम बदला दाना कबूल फरमाए करके अमल मनाना मेरे लिए दुआ करना अल्लाह तला जिस दिन मौत हो जाएगा तो ईमान की मौसम